السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا لا دوزيام بارتي ديال لي سيانوباكتيري. وصلنا لا ريبرودكسيون بيان سور عند لي سيانوباكتيري. غادي نبداو بلي سيانوباكتيري اللي هما انيسيلولير وحيدة الخلية. غادي نشوفوا كيفاش هاد لي سيانوباكتيري هادو كيتكاثروا. كيتكاثروا باغ جوج ديال الطرق. الطريقه الاولى اللي هي لا سيسيون كتسمى لا سيسيون بينيير. الطريقه الثانيه باغ فورماسيون دو سبور. نشوفوا الطريقه الاولى اشنو كتعني لا سيسيون بينيير. هي كتكون عندنا واحد الخليه، واحد سيانوباكتيري اللي هو وحيد الخليه كيضاعف الحجم ديالو ثم كينقسم على جوج وكيعطينا واحد فرد جديد اللي هو مشابه للفرد الام او لا سيلول مير. ولا باغ هاد الفورماسيون دو سبور. لي سبور هما واحد النوع من الخلايا اللي عندها واحد لا كاباسيتي دو ريزيستانس. فاش كيكون عندها دي كونديسيون فافورابل او لا كتكون عندها وسط ملائم كتجيرما كتنمو كتعطينا واحد نوفيل انديفيديو ولا واحد الفرد جديد. غير هو كإشارة باش الطلبة يعرفوا شنو هو الفرق ما بين لي سبور ولي غاميت. لي غاميت هو كتكون عندك غاميت فاش تكون لا ريبرودكسيون ضروري تكون عندي غاميت مال غاميت فيميل وكتكون فيكونداسيون بيناتهم. عاد ممكن يقدروا يعطيونا واحد نوفيل انديفيدو. باغ كونطخ لي سبور ما فيهمش لي سبور مال سبور فيميل. واحد سبور فاش تيكون لي كونديسيون عنده فافورابل ممكن انه يعطيونا واحد نوفيل انديفيدو. نشوفوا هاد التعريف اللي كاين هنا. لي سبور qui sont des formes de résistance capables de reprendre leurs activités biologiques quand les conditions de vie redeviennent favorables. نكملوا. نشوفوا دابا لي فورم اللي هما فيلامونتوز. كيفاش كيتكاثروا هاد لي فورم فيلامونتوز؟ لي فورم فيلامونتوز سالونج لو سيبار حتى هما عندهم هاد لا ديفيزيون بينير ولا هاد لا سيسيون بينير دي ديفيرونت سيلول دي فيلامون. نشوفوا كيفاش نشوفوا واحد التصويره. عندنا واحد التصويره اللي كتبين هاد لا ديفيزيون بينير عند هاد لي فورم فيلامونتوز. هي هذا هو فيلامون ديالنا. وفيلامون بيان سور اللي هو متكون من مجموعه من الخلايا كيف ما كتلاحظوا. هاد الخلايا هادو كتوقع عليهم هاد لا ديفيزيون بينير. كيف ما كتشوفوا هاد الخليه هي جوج كتعطينا جوج. هذا كامل غادي ينقسم على جوج فورم فيلامونتوز. هذا الفورم هذا كينقسم على جوج وكيعطينا واحد الفيلامون جديد. هذه هي لا سامبل هذه لا ديفيزيون بينير. ils peuvent également former des spores. ممكن انهم يعطيونا دي سبور. هاد لي سبور هادو تا هما فاش كيكونوا لي كونديسيون فافورابل غادي يمكن يعطيونا واحد الفورم فيلامونتوز. ils peuvent aussi se découper en fragments de quelques cellules après gélification de place en place de cellules du filament qui sont modifiées. هنايا غادي نقراو هاد الشيء كامل وغادي نرجعوا لواحد الشيما اللي ديجا شفناه في لي فيديو اللي قبل. ils sont alors appelés disjoncteurs onicridés. disjoncteurs onicridés هما خلايا. chaque portion du filament constitue alors une hormogonie qui redonnera ensuite un filament de grande taille ou très con. غادي نرجعوا لواحد الشيما شفناها قبل. ها هي. هذا هو فورم فيلامون. هذا هو الفيلامون ديالنا. هذا الفيلامون هذا ممكن نقسموه لواحد الفراغمون من هنا لهنا. غيعطينا واحد الفراغمون اللي كيتسمى لورموغوني اللي مكون من مجموعات الخلايا. هاد الخلايا كيتسموا لي نيكريدي اولا
les disjoncteurs. هاد l'hormogone هذا غادي توقع ليه لا كرواسونس وغادي يعطينا واحد الفيلامون بحال هذا اللي كيتسمى تريكون. نفس الاشياء اللي كاينه هنايا. ils sont alors appelés des disjoncteurs ou les crédits اللي هما هذوك الخلايا. chaque portion de fragment يعني chaque جزء من هذا الفيلامون كيكون لنا ما يسمى بالهورموغوني qui redonnera ensuite un filament de grande taille qui s'appelle tricon. l'écologie يعني كيفاش تعيشوا هاد les cyanobactéries. les cyanobactéries sont des organismes poinières. شنو كتعني بوانيير هو انه هاد لي زورغانيزم هادو ممكن انهم يعيشوا في اي وسط. جميع الاوساط ممكن نلقاو فيهم هاد لي سيانوباكتيري. ils peuplent presque tous les milieux يعني كيعيشوا في جميع الاوساط les eaux douces, saumâtres, salées, sols. ils vivent dans des conditions de température très diverses. ممكن يعيشوا في واحد لا تمبيراتور اللي ممكن توصل حتى 80 دوغري سيليسيوس وممكن يعيشوا في واحد التمبيراتور اللي هي ضعيفه بزاف دي زون فرواد دي زون اريد دي شود او ريجيون بولير. يعني جميع الاوساط ممكن ان نلقاو هاد لي سيانوباكتيري. on en trouve même dans certaines des associations symbiotiques telles que les lichens. ممكن نلقاوهم كيتعايشوا مع هاد لي ليكن اللي هما الحزازيات. les cyanobactéries sont particulièrement résistantes au dessèchement. يعني هما قادرين يعني كيقاوموا الجفاف. la production de toxines. هاد لي cyanobactéries حتى هما راه كيديروا لي توكسين اللي هما السموم. certaines espèces de cyanobactéries d'eau douce produisent des toxines, poisons produits par les activités métaboliques de cyanobactéries. Ces cyanobactéries peuvent proliférer et former des amas flottants de dimensions considérables appelés fleurs d'eau. هذه cyanobactéries كيتكاثروا proliférer وكيكونوا لنا واحد لاما فلوطون اللي هي واحد الكتله من الخلايا من هاد لي cyanobactéries اللي كتسمى لا فلور دو. كتطفو فوق الماء. هاد الكتله هذه من السيانوباكتيري كتطفو فوق الماء وما يسمى بلي لا فلور دو. في لا بيريود شود بزاف فاش كتكون درجه الحراره طالعه بزاف هاد لي فلور دو كيبان. ils sont responsables d'une importante mortalité des poissons ou des mammifères qui les consomment. يعني هاد لي توكسين هادو اللي كيديروا هاد لي سيانوباكتيري هما دونجوروز بوغ هاد لي بواسون. يعني كيقتلوا لي بواسون اللي كيشربوا هاد الماء اللي فيهم هاد لي سيانوباكتيري كيموتوا. ces toxines sont également dangereuses pour l'homme. c'est dangereux بالنسبه للانسان. هاد لي سيانوباكتيري راه ضارين الانسان. fixation de l'azote. une espèce de cyanobactérie سميتو Anabina azola contribue à enrichir le milieu en composés azotés grâce à son aptitude à fixer l'azote atmosphérique. هاد l'espèce هذا سميتو Anabina azola عنده واحد لا كاباسيتي كبيره باش انه يفيكسي لنا لازوت اتموسفيريك. كيتسمى لونغري دي ريزير. هو بحال واحد الاسمده. La plupart des cyanophyces, sinon toutes, sont capables d'une telle fixation. يعني جميع هاد لي سيانوباكتيري اغلبيه ديالهم او جميعهم ممكن انهم يديروا لنا لا فيكساسيون سواء دو لازوت سواء دو كربون سواء نامبورت كي. يعني كيديروا لا فيكساسيون. لاليمونطاسيون الغذاء. كاين واحد النوع ديال السيانوباكتيري اللي سميتو لا سبيرولين. هاد السبيرولين هذا راه غادي يعرفوه الناس اللي كيديروا الميسكيلاسيون غادي يعرفوا هاد لا سبيرولين. هو واحد فورم دو سيانوباكتيري اللي هو فيلامونتوز abondant dans certains lacs salés
غادي نوريكم واحد التصويره ديال هاد لاسبيرين، لانه راه كيتباع في لا فارماسي ولا في لا باغا فارماسي، اللي هو هذا. ها هو لاسبيرين. مشيتي لا فارماسي سولتيه عليه، قلتي ليه لاسبيرين، راه غادي يعطيك لاسبيرين. هاد لاسبيرين هذا زوين بزاف لاليمونطاسيون الماكله، لانه ريش اون بروتين. غادي يمكن توصل النسبه ديال البروتين في هاد لاسبيرين حتى ل 50 40 حتى ل 50%، وهو اونتي اوكسيدون. Dan, il est récolté pour l'alimentation traditionnelle. Dan, بهاد لا فيديو وصلنا سالينا لا بارتي ديال لي سيانوباكتيري. وإلا عجبتكم لا فيديو بارطاجيوها مع الاصدقاء ديالكم باش كلشي يستافد، والله يوفق الجميع.